هاي زي كده. سير لا بس شوف يلا يا زين حرك يا اخوان الوقوف. حرك اوقف عند الشارع حرك يا اخوان. ايوه يا محمد لا تمر لي بعين جوده. ايوه يلا يا زين يلا يا سيد. يلا يا شباب. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا رسول الله. عاد عجل Por ahí, cabrón.